طبعا كلنا شفنا اللي بيكتبوا حمدي حوارات على المنتدى بتاعه. آم، ما كناش الأول فاهمين هو بيتكلم على مين أو الموضوع فيه ايه بالظبط، لكن طبعا اتضحت الأمور والناس كلها عرفت ان هو بيتكلم على أخوه محمد حوارات. لكن هل الأمور توصل ان هو يتكلم على أخوه من لحمه ومن دمه؟ مهما كان احنا عندنا في مصر بنقول النصيحة في العلن فضيحة. يعني يوم ما تيجي تنصح حد تنصحه بينك وبينه وانتوا ما بينكوا صلة دم وقرابة، لا، اللي حصل عكس كده وان انت فضحته بمعنى الكلمة. طب فضحته على اساس ايه؟ او ايه اللي حاصل؟ او انت ايه الاتهامات اللي انت بتتهمه بيها؟ وطبعا كذا سؤال احنا بنوجهه ليهم. هل يا حمدي انت زعلان على المكانة اللي وصل ليها محمد اخوك؟ زعلان من نجاحه؟ ايه وجهة نظرك تجاه اخوك؟ زعلان على المكانة اللي هو هيوصل لها او بالنجاح اللي هو وصل له في فترة قصيرة بمقارنة لما كان في مصر؟ ايه اللي في دماغك وايه اللي انت قصده؟ لان الامور واضحة لنا بالنسبة لنا ان البنت حامل، البنت تعبانة، مفيش حد هيمثل ان هو حامل، مفيش الكلام ده. اللي عايز يمثل يمثل من البداية، من وقت الشهور الأولانية اللي هي حامل فيها. مش مش خلاص هي قربت على وش ولادة فهتمثل، أو محمد حوارات هيمثل. الله أعلم إيه اللي بيحصل وإيه اللي بيجرى. طبعا محمد حوارات ليه حق الرد، وهو فعلا رد على المنتدى عنده على أخوه، وقال من ساعتين الكلام ده. قال بالظبط إن في ناس عايشة في وهم الكذبة لدرجة إنها تفتكر نفسها إن هي حقيقية، وده لأن الكدبة هي الحاجة الوحيدة اللي فضلالهم ومتمسكين بيها بإيديهم وأسنانهم. الغريب إن اللي بيعيب على الناس طول الوقت عمره ما بص في مرايته. أنا عارف كويس إن النجاح بيكسر ناس، فالكلام واضح جدا إن كلامه موجه لحمدي، والسكوت بيحرقهم أكتر من الكلام. بس في فرق بين اللي بيعيش بيثبت وجوده وبين اللي وجوده بيتكلم لوحده، اللي بيجمع لايكات على حساب الإسقاطات عمره ما. وقال كمان أنا لا كداب ولا عشت يوم في دور مش دوري ولا احتجت أمثل بطولة على حساب حد. بس بعض الناس لما بيخسروا احترامك بيحاولوا يخلقوا قصة يبانوا فيها إن هما اللي رموا، مع إنهم في الحقيقة اتسابوا ومشوا. وقال كمان اللي بيقولك أنا عارف هو آخر واحد عرف، واللي بيدعي الحكمة هو آخر واحد محتاجها، واللي بيقولك نصيحة هو تايه ومحتاج حد ينصحه. أنا مش هرد كل يوم ومش هعيش ألف حوالين نفس الموضوع. أنا ثابت ومكمل وعارف أنا مين، والناس كمان عارفة مين اللي بيعمل ومين اللي بيتكلم. وصدقني الكدب مهما طال بيها الوقت نهايتها هتبان، وساعتها الكداب هو اللي هيقول كنت فاكر الناس مش فاهماه. وقال له في الختام سلام من واحد مش محتاج يثبت نفسه لأنه واثق فيها. وقال في نهاية التعليق أو في تعليق هو حطه في المنتدى، محدش يكتب اسمه هنا عشان همسح التعليق، عشان هو بيحب ومدمن ترندات، وأنا مش